بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد لتدخلن المسجد الحرام إن فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى محمد رسول الله والذين معه أشداء على
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
أن